ألا ترون أن جلالة الملك اليوم خطابه خطاب يبشر بأنه في إمكاننا أن نلتحق بالدول الصاعدة. ولا يمكن أن يكون ذلك إلا إذا كانت هذه الحكومة تسعى في هذا الاتجاه، وهذا نوع من التنويه بها، وقد نوه بها جلالته رسميا وعلانية وبطريقة صريحة. مع الحكومات الأخرى نعم، نحن لا ننكر عمل الذين سبقونا، ورأيتم أن خطاب جلالته خطاب نضالي يطالب فيه الحكومة أن تجتهد لإعادة التوازن إلى المجتمع والالتفات إلى الفئات الفقيرة والمحرومة التي لم تنل نصيبها من التنمية، وإعطائها نصيبها كاملا غير منقوص. وهذا انتصار للمغرب، أن جلالة الملك كان واضحا وأعلن أن نتائج النمو لم تصل بطريقة عادلة إلى كافة أفراد المجتمع، وبقيت شرائح منه محرومة. حين يقول ملك هذا فمعنى أننا والحمد لله في جو من الأمن والهدوء والاستقرار يسمح بمراجعة الذات، ويدعو الجميع للاستيقاظ للقيام بالدور الحقيقي المطلوب وليس باللعب في الزمن الضائع. ألم تروا أن جلالة الملك يدعو إلى القيام بالإصلاحات الكبرى والتحكم في التوازنات الماكرو اقتصادية حتى لا تبقى الدولة رهينة للمؤسسات المانحة، وحتى تخفف مديونيتها، ولماذا لا تزيلها؟ وهذا دليل على أن هنالك اليوم في هذا الوطن استعداد للإصلاح، ولم تبقى الحكومة تخاف من الشعب، ولم يبقى الشعب يكره الحكومة، بل لقد أصبح هنالك جو من التفاهم والانسجام يسمح بالقيام بالإصلاحات الكبرى، وأن الذي سوف يقف في وجه هذه الإصلاحات تتنكر له الدولة والمجتمع والشعب.